السلام عليكم. هنا بغيت نشارك معكم تا درتها تا طابت الصراحه، عاد قلت علاش لا ما نشاركهاش مع المتابعين ديالي. هانتوما هذه الصوبه شوربة هكايا كتجي ساهله هكا كوجبه عشاء زوينة وصحية، كنديروا فيها غير البطاطا حلوة. هانتوما انا درت فيها غير بطاطا حلوة، انا دقتها عجبتني جاتني بنينه وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. ها نتوما كندير شدوا بطاطا حلوة، الا عندكم ديك الليمونيه ديروا هذيك البطاطا l'orange، ما عندكمش ديروا غير البطاطا الحلوة العادية. انا درت جوج بطاطات حلوين ودرت جوج خيزوات ودرت بطاطا وحده عادية وواحد البصيله ومطيشه وواحد دريس ديال الثومه، وطيبتهم كاملين واحد شوية ديال المعدنوس، وطيبتهم كاملين في هكا في واحد القويميله ولا بريمه صافي. ومن بعد منين طابو شوية الملحة وشوية ديال السودانية وشوية ديال القزبر يابس وشوية ديال البزار وزويته بلديه، لا عندكم ديروا زويته بلديه صافي. وهذا الشيء اللي كان، وهانتوما كتجي واعرة وكتجي خاطره وزوينه، عرفتي كتجي بنينه بنينه. انا دقتها عجبتني قلت علاش لا والله حسن نشاركها معكم وصافي. ومن بعد ديك الساعة ملي كطيب كنطحنوها هكا بال mixeur. هانتوما شوفوا كي كتجي، عرفتي راه كتجي واعرة وكتجي فيها هاد اللون هذا هكا بلا حتى شي اضافات. هانتوما كتجي واعرة هانتوما وصحية بحال بالنسبة للناس اللي صحاب الريجيم ولا حتى هكا الوليدات ولا حتى الناس الكبار. هانتوما شوفوا كي كتجي والله الا كتجي واعرة وصافي. هذا الشيء اللي كاين. هانتوما نعاود لكم اش درت فيها: جوج بطاطات، وحده جوج بطاطات وحده حلوة وحده عادية، اولا جوج حلوين وجوج عاديين، وجوج خيزوات وبصيله ومطيشه وشوية ديال القزبر ومعدنوس. انا هادشي اللي درت، وسميتو شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار شوية ديال السودانية شوية ديال القزبر يابس صافي. وهادشي اللي كاين، واحد الرويس ديال المعلقة ديال وشوية ديال التحميره ومع واحد الرويس ديال المعلقة ديال الخرقوم بلدي، واللي مبغاش يديرو ما يديروش، راه هكا كتجي اللون ديالها. هانتوما هكا غير بديك البطاطا وخيزو وصافي. وديك الساعة كطيب وكطحنوها في ال mixeur. هانتوما كتجي فنه فنه وخاطره، لان ديك البطاطا حلوة كتخترها. هانتوما.